الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبته أجمعين، أما بعد. عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. رواه البخاري في صحيحه، والحديث أخرجه الترمذي في الزهد، والنسائي في الرقاق، وابن ماجه كذلك في الزهد. أما راوي هذا الحديث فهو بحر العرب، حبر الأمة، عبد الله بن عباس بن عبد المطلب، ابن عم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. ولد ابن عباس رضي الله عنهما قبل الهجرة ب3، وكان عند وفاة النبي صلى الله عليه وآله وسلم ابن 13 سنة، ووفاته سنة 68 من الهجرة. وقد ورد في الصحيحين أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم دعا له مرة: اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل. أما مرضياته فهي تبلغ عدد 800 و200. الإصابة في تمييز الصحابة. شرح هذا الحديث: إن نعم الله عز وجل على عباده كثيرة لا تعد ولا تحصى، كما قال تعالى: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. ففي هذا الحديث يخبر النبي صلى الله عليه وآله وسلم بنعمتين عظيمتين جليلتين مغبون فيهما كثير من الناس، فلا يعرفون قدرهما ولا ينتفعون بهما في حياتهم. فهما: الأولى صحة البدن والنفس وقوتهما، والثاني هو الفراغ، وهو خلو الإنسان من مشاغل العيش وهموم الحياة. فهما نعمتان لا يقدرهما كثير من الناس حق قدرهما. ففي هذا الحديث إشارة إلى أن الإنسان لا يتفرغ للطاعة إلا إذا كان مكفيا صحيح البدن، فقد يكون صحيحا ولا يكون مستغنيا، وقد يكون مستغنيا ولا يكون صحيحا، فلا يكون متفرغا للطاعة والعلم والعمل لشغله بالكسب مثلا. فالمرء قد يكون صحيح البدن والجسم وعنده فراغ، لكن لا يستعمل مع ذلك هذه النعم فيما ينفعه في الدنيا وفيما يقربه من الله. وإنما ينبغي للمؤمن أن يستغل هذه النعم فيما يرضي الله تبارك وتعالى من صلاة وصيام وذكر وطاعة وأمر بالمعروف ونهي عن المنكر وعيادة المرضى وما إلى ذلك. فمن حصل له الأمران، الصحة والفراغ، وكسل عن الطاعة، فهو المغبون الخاسر في تجارته. وفي هذا الحديث ترغيب في استغلال النعم من صحة وفراغ وغيرهما، والاستفادة منهما فيما يرضي الله تبارك وتعالى. الفوائد المستفادة: الأول هو أهمية الوقت. الوقت هو رأس مال الإنسان، إذا لم يستثمر في الخير ضاع هباء منثورا. والثاني هو الفراغ، إذا لم يملأ الفراغ بطاعة ملأه الشيطان بالمعصية. فعلينا أن ننظم أوقاتنا ونضع جدولا فيها كي يتيسر لنا الاستفادة من نعم الله عز وجل. أكتفي بهذا القدر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفائز الثالث الأخ رضوان منظور. غير بقي الإخوة الذين شاركوا في